كويس يا حبيبي ان انت جيت، الحمد لله على السلامه. اقوم احضر لك الغدا؟ لا معلش، ما ملياش نفس. ليه كده بس؟ مالك يا حبيبي؟ وشك مقلوب ليه؟ انا في مصيبه يا ماني. مصيبه؟ مصيبه ايه؟ البنك رفض انه يأجل دفع الاقساط بتاعت القرض. طب وانت ناوي تعمل ايه؟ مش عارف، انا عامل زي الغرقان اللي مش لاقي حتى قشه يتعلق بيها. طب والبنك ممكن يعمل ايه؟ محاسب بيقول لي انه هيبلغوا النيابه وطلعوا قرار بالحجز على كل املاكي. يا نهار اسود، يعني ممكن يحجزوا على البيت؟ لا لا، البيت لا، افتكرش. هم مركزين اكتر على الارض بتاعت المشروع والشركه والارض اللي انا كنت عايز ابيعها. هينزلوها في مزاد علني لحد ما يسددوا اللي عليا. طب انا عندي فكره، ما نعمل زي ما شريف عمل، نأجر الفيلا دي ومن الفلوس بتاعتها نسد البنك. يا ماني ما ينفعش، شريف كان بيسدد شويه اقساط، انا واخد قرض كبير جدا للمشروع. طب شهادات الاستثمار بتاعتك ما نفكها ومن فلوسها نسد البنك وهو يستنى علينا شويه. احنا ما عندناش شهادات استثمار. نعم؟ ليه؟ وديتهم فين؟ كنت فكيتهم من مده وخسرتهم في البورصه. بورصه؟ بورصه تاني يا سميح؟ يعني مش مكفيك الخساره اللي كانت قبل كده؟ والنبي يا ماني انا اللي فيها مكفيني، مش ناقص تقطيم. خلاص خلاص، اهدى يا حبيبي اهدى، معلش. اعمل اللي انت عايزه يا حبيبي، انا معاك في اي حاجه. عايز تبيع الفيلا بيعها وانا معاك، هعيش معاك في اي مكان، بس اهم حاجه ما اشوفكش زعلان كده. معلش يا حبيبي، قوم اغسل وشك كده وروق وغير هدومك عشان الولاد ما يشوفكش بالمنظر ده. انت اللي لينا يا حبيب قلبي، ما تقلقش، ان شاء الله ربنا هيعدلها.